طيب، قبل لا نبدا المقطع خلينا نشوف اخر واحد معلق لنا على اليوتيوب ونفوزه بال Royal Pass. طبعا هذا اخر واحد معلق لنا على اليوتيوب، واللي يحب يفوز ب Royal Pass يعلق على هذا المقطع قد ما يقدر، وان شاء الله راح يفوز بال Royal Pass. طبعا حبايب، اتمنى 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 توصلون هذا المقطع 100,000 like، ولا تنسون تتابعونا على الانستغرام. يا اختي مو داري انطيك شعبية، ليش تربطين؟ اهو اي okay. طيب. السلام عليكم. وعليكم السلام. اني رايدة انطيك شعبية، ليش تربطين؟ وش دراني تبي تعطيني شعبية؟ عالم الغيب انا؟ هو انت غير كاتبة بالشات؟ يا كاتبة بالشات، بس تعطيني الدجاج مو لازم تضيفني بالعقل. اني ما ضايفتك، بس دزيت دعوة. ثاني شي من قال لك راح اعطيك دجاج؟ يا حبيبي لا تعطينا، انت مالك مجبور. ايش فيك مكبر الموضوع؟ اقول لك ما راح انطيك دجاج، احتمال انطيك طيارة، سيارة. ثاني شي انا بنية عزيزتي انت. بالله ما شاء الله، من العراق صح؟ اي حبيبتي. والنعم حبيبتي، النعم منك. واسمك صدق ريتا؟ اي حبيبتي اسمي ريتا. بس شوفي عندي لعبة وياك اني، تمام؟ okay. وثقة بالله، ثقة بالله ترى ماكو يعني اي نصب او احتيال ومن الحكي، تمام؟ bye. تمام. يمه حسيتك YouTuber فجأة. لا bye. اسمعي، انطيني دجاجة مجانية انطيش دراجة، تنطيني دراجة انطيش سيارة، تنطيني دراجتين انطيش طيارة، تنطيني 5 دراجات الك باخرة، شنو رايك؟ اوف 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 يا ساتر. فهمتي؟ مو متأكدة ما انت YouTuber؟ لا لا مو YouTuber. متأكدة ما احنا على الهواء الحين؟ لا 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 لا. شنو رايك؟ وش السالفة؟ وش لا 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 والله السالفة قوية الصدق، والله السالفة قوية. هاي هيك مجرد فعلة خير افتر بين السكوادات وانطي شعبية. هسه شنو رايك؟ ايش راح تنطيني؟ والله ما ادري. okay ابى اجرب اعطيك ماتش، استرها يا رب عاد. يلا okay. هاي السيارة. oh my God، من جدك؟ دراجتين انطيش طيارة. ايش تستفيدين؟ ابي افهم، علميني وش. لا هيك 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 فرفر لا اكثر. بس شنو رايك؟ دراجتين انطيش طيارة. يا ويلي والله احسك YouTuber. ما ادري ليش بديت احا. okay لحظة. لحظة. ها هاش طيارة. يا مجنونة يا مجنونة يا مجنونة، ليش تسوي كذا؟ فهميني، أبي أفهم. دزيلي 5 دراجات إلش طيارة ثانية. طيب أبي أفهم إيش السالفة، فهميني تكفين، فهميني. أحس ما في أحد طبيعي يسوي كذا. لا لا السالفة فيها إنه. طيب أنت من السعودية؟ من الطايف. تعرفينها؟ أنت من الرياض؟ من الطايف. حبيبتي والنعم. والله ما عليك زود. طيب قولي لي أنت YouTuber. زين ليش رايدة تعرفين؟ كذا لأن دايما تصير مقالب YouTuber فهذا في اليوتيوب، فإن الشغلة ما هي طبيعية. زين هي والله مو مقالب. زين هي باعي، هي مو مقالب. okay حنا على الهواء الحين. باعي باعي أني اسمي ريتا. أني اسمي ريتا، روحي دوري على اسمي باليوتيوب. يعني YouTuber؟ لا لا مو YouTuber، لا لا بس دا اقول لك روحي دوري، مو YouTuber، ما لك علاقة. oh my God والله كنت عارفه، والله كنت حاسه. شنو حاسه انك YouTuber. ايش اللي شكو؟ لا وين مو YouTuber، انا مو YouTuber. اجل وشو، اجل وشو. والله اني كنت حاسه الوضع ما كان طبيعي، عرفتي؟ صدق يعني ما كان طبيعي. ما كان طبيعي. okay بالله نزليه بيوتيوب، ها؟ عشان ابي اشوفني على الشاشة. اي عشان الحين بروح اتابع صفحتك. ها انت من النوع تحبين الطشه مو؟ yep. يلا حبيبتي انا اترخص. يلا تشرفنا. bye bye. thank you مرة، thank you حبيبتي. يلا bye. لا حول ولا قوة إلا بالله، ما حد يوافق يا أخي، والله ما رايدة شعبي، أنا أعطيكم شعبي يا أخي، إيش فيكم؟ ليش ما حد يوافق؟ اللي يحب العراق يدس شعبية مجاني، أموت على العراق بس تعالي. السلام عليكم، اكو مايك؟ نايمين؟ هسه مو جاية اصرف شعبية واطلع. تدرون كم شدة عندي هسه؟ 51,000 شدة. دا اريد انط طيارات واطلع اني، بس اذا ماكو مايك اروح احسن لي. okay، اذا اكو مايك انطيكم كل واحد طيارة واطلع. بيها طيارة. هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ سارة وين راحت؟ سارة وين راحت؟ هاي شنو؟ راح تجيب مي تجي. زين ليش مغير اسمك؟ كله على مود الشعبي؟ مو بالنعال انطرت كل ساعة اني. لا لا، حشاك حشاك حشاك. هاي احلى طيارة، هاي احلى طيارة، الاحلى سروشة. ما في طيارة. هاك احلى طيارة، الاحلى سروشة. مستحيل مستحيل وعلي. ليش مستحيل؟ مستحيل. ليش مستحيل؟ والعباس. ريتا ريتا. منو ريتا؟ ريتا. منو ريتا؟ انتي اليوتيوبرية عليش العباس 600 11 حرر الباص 17. اموت عليك والكاظم يوميا احب مقاطعك، اموت عليك حسين العباس اموت عليك. زين بس سؤال، زين بس سؤال، ليش مسمي روحك سارة بس اردفتين؟ وليش اموت عليك، انا صوتك هذا قلت مو غريب علي، وليش اموت عليك والله من متابعينك. هاي الايام هاي الايام قلت وين الله تطلع لي انت، وادور وادور صار لي قد. هاي طلعت لك، بس ما جاوبتني. قل ليش مسمي روحك سارة؟ ها مشاهد Royal Pass، وهذا اللي من 100 RP منين لك؟ ها وليك؟ شو اسمه اصرف هنا، انا اصرف هنا، قلت ما عندي فلوس اشحن 17 عليك الله. وليش موي نوب شداتك النوب. لم يعد سارة. سارة عوف ال Royal Pass لغيرك حبي، ما يفيدك. لا لا والحسين بعد ما الغى المتابعة. ريت اموت عليك والكاظم. بس ما قلت لي شو وقت توصل 400,000 هسه؟ ما ليش؟ ما شعبية. ايش قد؟ بعد لي ما ادري ايش قد 440 ما ادري ايش قد 40,000. هسه اسوي لي 40,000 ان شاء الله. باع سارة راح اسألك سؤال، إذا جاوبتني أوصلك 400,000، شنو رأيك؟ يلا يلا سيد اليوم العب جوية. شنو؟ والله سيد. ايش قد عدد المشتركين حاليا تقريبا؟ حاليا بدون ما اشوف، بدون ما اشوف. هسه اوقفي. انطيني رقم. بدون ما اشوف. 1 من ناس 3 راح احسب. 2 1.25 مليون، 1.5 مليون، ما ادري الناس. غلط. قاعد قد سارة موجود؟ ايه. يلا انا رايحة بعد زعلت، لا طيارة انطيك ولا شيء. لا اوصلك 400,000. اذا رحتي بعد ما رحتي. لا تحكي، لا تحكي، رايحة رايحة، لا تحكي، لا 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 والعباس اموت عليك. هيك بدي ابوسك. شنو الأماكن؟ والعباس اموت عليك والكاظم اموت عليك. بدون عمرك، بدون عمرك سارة حبيبتي، حبيبتي سروشة. يلا يلا انا رايحة، bye bye. يلا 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 bye. يلا موت عليك والكاظم. انا ما اموت عليك. والله يونس. كعبة تعالي. ريتا انت ال YouTuber؟ hi هايات هايات، انت ال YouTuber مو؟ انت ال YouTuber مو؟ ريتا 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 شكو ريتا، انت ال YouTuber؟ انت ال YouTuber؟ لا انت ال YouTuber. لا انت ال YouTuber. لا انت ال YouTuber. خلنا نفتهم هسه منو YouTuber. هاي ريتا اللي من السعودية ال YouTuber. هذا انت من وين؟ هاي عندها قناة على اليوتيوب تدري وش توزع شعبية. خلينا نكمل. يا عمري لك احبك، لك احبك وربي احبك، لك اموت عليك حبيبتي. انت اسمك ريتا، اسمك الحقيقي يعني ريتا؟ لا بصراحة هذا مو الحقيقي، بس لأنه أنا أحبك كلش كلش ومعجبة بيك حيل يا بعد روحي. أخوي يموت عليك. بدون عمرك. الله يخليك. انطيني دجاجة مجانية، انطيش دراجة، okay؟ ايه. تنطيني دراجة؟ ليش؟ انطيش سيارة. إيه؟ دراجتين، طيارة. شنو رأيك؟ ويلي، وذاك الدراجات. طيارة وسيارة. هاي شنو؟ هاي سيارة. هاي شنو؟ يا معودة، ما اتفقنا هيك. يا عمري، لا مو انت قلتي دراجة، أنا ما عندي دراجة. حبيبتي. أسمعك. احنا ما اتفقنا على هيك. ليش يعني؟ متى؟ انا قلت لك دراجة مو سيارة. ولا يلا باعي، بصراحة أنا ما عندي غير السيارة، عادي؟ عادي يا روحي عادي. اي يعني أطلبك الطيارة. ما يخالف. فدوى قلبك. حبيبتي. كفو وربي كفو. عادي. يا عمري. عادي، خليه يضيفني يصير خير، ما يخالف. يلا نزلها طلب. أنا هسه دا أصور. لك هاي أمي قاعدة يمي وأروح لك. هاي شنو أمي قاعدة يمي. يمه تعالي سلمي على ريتي، تعالي. هاي شنو؟ لا يا عادي، شنو احراجات؟ الو. الو الو، شلونك خالة؟ يا بعد روح كل الهلا. حبيبتي، الله يحفظ لك امك يا رب.